خليني بس اسالك سؤال كده في الاول، انت عارف ليه كل الناس حياتها زي بعض؟ كلنا متشابهين في كل حاجه الا طبعا فئه معينه اللي هم بيسموهم الواحد في المية من الناس. بس على ما اظن 1% من الناس دول مختلفين، عشان كل الناس ماشيه كده وكل الناس ماشيه في المسار الطبيعي اللي هو المفروض بنعمله زي كل الناس. لكن هم قال لك لا، احنا هناخد طريق تاني غير اللي كل الناس ماشيه عليه. فانا ما اعرفش، يعني مش طالع اقول لك مش طالع بقى زي اندرو تيت واقول لك بقى غير مش عارف ايه وبتاع، بس ما تيجي نجرب ناخد الطريق التاني ده، ان هو ما نبقاش زي، مش عايز اقول قطيع، بس مش عايزين نكون زي كل الناس. وعادي ان انت تكون زي كل الناس، انا مش طالع اقول لك بقى ان انت سكيب ذا ماتريكس والكلام ده كله. بس انت لو شايف ان حياتك دلوقتي تايه ومش عارف تعمل ايه ومتضايق والكلام ده كله، فليه لا؟ تعال نجرب ناخد طريق تاني يا عم. ماشي، خلينا متفقين ان كل واحد فينا عنده موهبه، وفي نوعين هنا: النوع اللي هو لسه ما اكتشفش موهبته هيعمل ايه في الحياه والكلام ده كله، والنوع التاني اللي اكتشفها بس بقى مش عارف يبدا منين والكلام ده كله. خلينا نبدا من النوع الاول، الشخص اللي هو اصلا مش عارف هيعمل ايه في حياته وما اكتشفش موهبته وكل الكلام ده. وده شيء عادي جدا، عشان احنا في المدرسه واحنا كمان صغيرين كانوا بيعلمونا ان انت ما ينفعش تغلط، فما بقيناش نجرب اي حاجه جديده، فبقينا ماشيين مع اللي الناس بتمشي عليه حتى لو احنا مش حابين الموضوع ده. فهنكتشف ازاي بقى احنا بنحب حاجه معينه، هنتكلم فيها. بس نخش على النوع الثاني، الا هو اللي اكتشف هو فعلا عايز يعمل ايه بس لسه مش عارف يبدا منين. وطبعا الحمد لله ان احنا في عصر التكنولوجيا 2024 او 2025 ايا كان، كل المصادر في كل حته سواء بالفلوس او مجانيه. انت لو عايز تتعلم ازاي تبيض اوضتك، ازاي مش عارف تزرع ورده، ازاي تزرع شجره، اي حاجه تقدر تتعلمها دلوقتي ببلاش. يعني انت لو عندك موهبه او حاسس ان انا هكون كويس في الحته دي وعايز بقى يلا هبتدي فيها والكلام ده، فانت قدامك كل المصادر، بس جواك حته كده مش عايزه هي تحركك تقوم والكلام ده كله. فتعالى بقى ايه، نجيب ورقه وقلم كده وهنتكلم عن الشخص الاولاني وعن الشخص الثاني. لو انت الشخص الاولاني او الشخص الثاني، عاوزك تكتب 3 حاجات. لو انت الشخص الاولاني تكتب 3 حاجات انت نفسك تجربهم، يمكن يكونوا هم دول شغلك بعد كده او الموهبه بتاعتك او الكلام ده. ولو انت الشخص الثاني، ال3 حاجات اللي انت حاسس انت متميز فيهم وبتعرف تعملهم بس عاوز تتعلمهم اكتر، تكتب ال3 حاجات دول. انا عارف طبعا ان انت ولا جبت ولا ورقه ولا قلم ولا اي حاجه، بس ماشي عادي يا سيدي، هنعديها يا سيدي من اول مره كده، حتى مش عايز تغير اي حاجه. ماشي، فانت دلوقتي قلت انا حاسس ان انا عايز اتعلم ماركتنج او ديزاين وبعد كده برمجه، 3 مهارات حلو جدا. لو انت برضو الشخص الثاني بتقول انا حاسس ان انا جامد مثلا في الديزاين وفي الماركتنج والسيلز مثلا، حلو جدا. تعال نتخيل مثلا ان انت يا سيدي نفسك تبدا في الماركتنج، او انت حاسس ان انت هتكون كويس في الماركتنج. هتعمل ايه؟ هتخش على اليوتيوب تكتب التسويق الالكتروني للمبتدئين، ولو انت كويس في الانجليش تكتب ديجيتال ماركتنج فور بيجنرز يا سيدي، وتشوف واحد او كذا واحد حتى عشان تعرف وجهات النظر المختلفه وشرحه كويس وتمشي معاه، تاخد كورس كده كامل ليه. بعد كده تخش على جوجل تكتب كورسز عامه وتشوف لو في اي كورس كامل بيشرح الماركتنج ده. وخلي بالك الماركتنج ليه فروع، لو انت مش عارف انا عملت فيديو ممكن تروح تتفرج عليه، بس ده مش موضوعنا. ايا كان يعني المهاره اللي انت هتتعلمها دي بيبقى ليها فروع، فشوف انت عايز تتخصص في ايه. لو انت هتتخصص مثلا في الديزاين، جرافيك ديزاينر، بيبقى فيه بقى اللي هو الفروع بتاعت لو انت بتعمل لوجو، لو انت بتعمل حاجات براندنج ما اعرفش ايه الكلام ده كله، بيبقى ليها فروع. فانت اعرف الصوره الكامله عن الموضوع وشوف انت عاوز تتخصص فيه، حاسس انت عايز تتخصص فيه. وعايزك يا باشا تجيب بقى الخطوه الجايه 5 كتب. هتقول لي يا معتز كتب يا عم غليت دلوقتي ومش عارف ايه وبتاع، نزلهم على، اكتب على جوجل كده كتاب كذا مجانا، هينزل لك PDF اقراه على الموبايل او على اللابتوب او ايا كان. بس حته الكتب دي اللي هتخليك بقى ايه، انت كل الناس كده، فانت هتخليك تعلى ليفل تاني، عشان مش كل الناس بتقرا. ده الحمد لله ان مش كل الناس بتقرا، عشان بيبقى في حته المنافسه كده. فانت لو قريت 5 كتب في مجالك، انت اوريدي اكتر من 95% من المجال دول فاهمين. حلو قوي. فانت قريت 5 كتب، بعدين خدت كورس كده مبدئي عن الموضوع وفهمت المهاره اللي انت عايز تتعلمها دي. فانت تعمل الكلام ده في كله في اول 3 شهور. والله حسيت نفسك حابب المهاره دي، لو انت الشخص الاولاني اللي مش لاقي شغفك والكلام ده كله وبتجرب، لقيت نفسك حابب المهاره اللي انت اتعلمتها في اول 3 شهور دول، خلاص كمل فيها. عايزك بقى تخش على جروبات الفيسبوك وتخش تشوف مثلا لو انت حوار الماركتنج، تكتب تخش على جروبات التسويق او الماركتنج في مصر وتقول لهم يا جماعه عايز انزل تدريب وعايز انزل انترنشيب حتى لو ببلاش ومش عارف ايه والكلام ده كله. وهتلاقي نفسك واحده واحده ابتديت تخش في الشغلانه وابتديت تفهم، وهتلاقي نفسك حبيت المجال. وبعد كده 3 ل 6 شهور هتبتدي تاخد فلوس على الموضوع ده، فلوس حلوه. بعد سنه فلوس حلوه اكتر والكلام ده كله، وتبتدي تتحسن. وتبتدي انت في 2024 لقيت نفسك حياتك اتغيرت.
الكلام ده بينطبق على الشخص الاولاني، والشخص الثاني برضه هو عارف هو عايز يبدا في ايه بس مش لاقي، هيخش على جوجل او يخش على اليوتيوب ويكتب كورس البرمجه كذا، هيطلع له كذا حد مصري او عربي يقعد يتفرج على الكورس بتاعه، الموضوع حلو يكمل فيه، الموضوع وحش يخش على المهاره الثانيه والكلام ده كله. تعالى بقى اقول لك على حاجات هتساعدك في الرحله دي، هي رحله والله العظيم وانت بتمشيها وانت اللي تختار تمشيها ولا تفضل قاعدها. اول حاجه يا سلام لو عندك واحد صاحبك مش شرط يكون بيتعلم المهاره اللي انت بتتعلمها، بس شرط ان هو يكون عايز يتغير برده في نفس الكلام ده، فانت ممكن تعمل له شير او مشاركه للفيديو ده. بس صاحبك برده عايز يتغير، فانتوا الاثنين بتتعلموا نفس المهاره او مهاره مختلفه بس ماشيين مع بعض، بتشجعوا بعض ويلا ومش عارف ايه. والله العظيم بتفرق الموضوع ده. لو حد صاحبك تقعد تكلمه كده لما تكون زهقان يقول لك لا قوم يا عم يلا ده انا عملت مش عارف ايه، فانت تتشجع انت كمان والكلام ده كله، هيفرق معاك جدا. دي اول حاجه. ثاني حاجه ان انت بتشوف انت بتتقدم كل يوم ولا لا. مش قصدي كل يوم ان انت في اول شهر ليك مثلا فتقول يا لهوي ده ستيف جوبز احسن مني. اكيد ستيف جوبز احسن منك، اكيد 100% ان ستيف جوبز هيكون احسن منك في الحته دي عشان هو قعد سنين يعمل الحته دي. انت لسه في اول اسبوع او اول شهر او اول سنه. اهم حاجه تتابع انت بتتقدم ولا لا، حتى لو 1%، مش حتى ده هي 1% اصلا كل يوم. يعني انت ما يعديش عليك يوم غير ما تكون عرفت معلومه عن المهاره الجديده دي. ثالث حاجه خلي بالك جدا من الناس اللي بتسرقك. انا بتكلم هنا على السوشيال ميديا. السوشيال ميديا فعلا بتسرق العمر، وخلي بالك سرقه العمر سرقه الوقت اهم بكتير مليون في المية اكتر من سرقه الفلوس. الفلوس بتروح وتيجي لكن الوقت ده عمره ما هيروح ولا هيجي خالص. دي حاجه الوحيده اللي عمرها ما بترجع للاسف. عاوزك جدا تخلي بالك انت بتتابع مين على السوشيال ميديا. في مره واحد صاحبي جه قال لي انا معتز على الانستجرام كل ما افتح الاقي بنات وصور عريانه ومش عارف ايه والكلام ده كله. فقلت له ان شرحت له خوارزميات بتاعت السوشيال ميديا بلاتفورمز عامه، ان هو انت كل ما بتشوف حاجه، كل ما بتقعد تشوف صور البنات دي وتقعد تركز فيها وتقعد مش عارف تعمل لايك تكتب كومنت اي حاجه، كل ما الانستجرام او التيك توك او الفيسبوك او ايا كان هيقعد يجيب لك صور اكتر عن الحاجات دي عشان عارف ان انت بتحب الحاجات دي، فيفضل يقعد يجيب لك كل ده. الفيسبوك او الانستجرام بتاعك هيكون كله عباره عن الصور دي. لكن جرب كده تقعد تتابع الناس على التيك توك بتشرح كويس مثلا او بتتكلم في معلومات مفيده، على الانستجرام ناس مش عارف بتعمل حاجات مفيده، هتلاقي مره واحده الفيد بتاعك اتحول 100% لكل الحاجات الحلوه والكويسه دي. هتبص مش هيكون في ولا صور عريانه ولا اي حاجه عم، عشان دي سيئات يعني ربنا يبعدنا عنها. رابع حاجه عاوزك جدا تسال نفسك في الاول انت ليه بتعمل اصلا الموضوع ده؟ انت ليه بتتعلم المهاره دي؟ انت ليه اصلا عايز تتغير في سنه 2024؟ ليه اصلا عايز تتغير؟ عشان اما تيجي تقع وما تيجي تقول انا مش قادر او انا زهقان او ايا كان وهيجي عليك الاوقات دي كتير جدا، تفتكر انت اصلا ليه بدات. ممكن يكون الحافز بتاعك ان انت عشان نفسك تعيش اهلك في عيشه كويسه، نفسك تجيب عربيه كويسه، نفسك تشتري شقه كويسه، نفسك تكون انسان اصلا ناجح كده وواثق من نفسك والكلام ده كله. فاعرف جدا ليه. الليه بتاعتك دي هتفرق جدا معاك. عاوزك جدا تعمل سيستم تمشي عليه. يعني انت كل يوم ساعتين على الاقل او ساعه او ايا كان انت بتذاكر المهاره دي. مفيش يوم يعدي عليك، ولو يوم عدى عليك تاني يوم ما يعديش عليك عشان بعد كده هتسيبها وهتنساها. فتعمل سيستم عشان السيستم ده هو اللي بيقدمك، مش فكره بقى اللي هو لا الحافز والكلام ده، لا السيستم هو اللي بيقدمك. ومع وجود السيستم ده لازم يكون في حته المايند سيت دي بتاعتك العقليه، ان انت في ليفل واحد. ما ينفعش تقول انا عايز اوصل ليفل 100 وابقى ستيف جوبز خالص، لا انت في ليفل واحد. فكر ازاي تقول غير عقليتك ان انت تكون ازاي ليفل 5، وبعد كده ما توصل ليفل 5 ازاي تبقى ليفل 10، وبعد كده ليفل 20. ما تقعدش تفكر في الهدف الرئيسي اللي انت تبقى ستيف جوبز عشان ده توصل بعد 10 15 سنه زي ما ستيف جوبز قعد كتير مثلا. فانت لا، فكر انت في نقطه 1 ازاي تبقى في نقطه 5 وبعد كده في نقطه 10 وهكذا تفضل ماشي كده. ما تفكرش في البعيد قوي عشان هتيأس من الموضوع ده. في الاخر انا عايزك جدا يكون عندك الصوت اللي هو اللي جوه ده اللي بيقعد دايما يقول لك انا في 2025 لو ما بداتش هكون عامل ازاي، في 2026 هكون عامل ازاي، طب بعد 5 سنين اصلا حياتي هتبقى عامله ازاي، طب لو بدات بقى في ان انا اغير من حياتي واشوف المهاره نفسي اتعلمها واشتغل الشغلانه دي واحس ان انا اطور من نفسي والكلام ده كله، حياتي تبقى عامله ازاي بعد 5 سنين. فاختار حياتك هتبقى عامله ازاي بعد 5 سنين. فكر كده، اقعد فكر في نفسك حياتك بعد 5 سنين هتبقى عامله ازاي، هتكون ساكن فين، هيكون معاك عربيه ايه، هتكون معاك فلوس قد ايه، الكلام ده كله. طب لو فضلت قاعد ما بتعملش اي حاجه وما قمتش اتغيرت دلوقتي فعلا وقمت ذاكرت وسبت الموبايل والمرقعه اللي احنا قاعدين فيها دي ورحت فعلا تغير من حياتك، حياتك هتبقى عامله ازاي؟ دايما حط العقليه دي واقعد اسال نفسك
ده الحافز اللي هو انا لما اكون مخنوق ومتضايق، انا مفيش حد في الحياه دي هيجي يديني فلوس كده مره واحده يقول لي خد يا معتز اصرف براحتك، او هيجي يقول لي معتز عيش حياتك براحتك انت بص فري ومش عارف ايه الكلام ده كله. مفيش حد هيجي يعمل لك كده، انت اللي هتنقذ نفسك. مفيش منقذ في الحياه طبعا غير ربنا، بس ربنا امرنا ان احنا نتحرك ونسعى. سلام.